يا ولد، هذا الولد منطيني تحدي، يقول اتحداك تقتل ابو المونة الصفراء. سهلة وتحدي easy، وهذا ابو المونة الصفراء راح يكون حصتنا. اذا كنت تكون صعدوا المقطع اكسب الاول، تمام؟ ولكنا عالم متواجدين. ابلع، finish ته. وش لي هذا؟ تعال، ابلع. اذا بعد 7 ما قتلني. ابلع، finish، روح. كلاتنا كلها. شوف هذا مطينا ظهره، ما اعرف ايش بيه يعني. ابلع، finish. قبالي هذا ورا الميز. ابلع، ولك عنده deagle هذا. ابلع، finish، روح. اكو واحد باش يمكن، اي والله. تعال، ابلع، ما ادري فيه خطيه. روح، finish. افتح الصندوق. ابلع، knock. ولك بس صاحبه ابو المومياء. تعال، ابلع، finish، روح. تعال انت، ابلع، finish. تعال جيب المومياء مالتك. سويت التحدي لكم يا ولد، لا تقصرون بال explore.